سباغيتي بالنكهه ديال الحامض ما غاديش تخيل شحال كتجي بنينه بزاف، والوصفه اسهل ما يكون، اي واحد يقدر يجربها. اول حاجه غادي نحكو حامضه كامله تقريبا، ناخذ داك لو زيست ديالها ونخليوه جانبا، ونحكو البارميزان حتى هو اللي غادي خصنا نزيدوه في الاخر. غادي ناخذ كاسرونه ونديرو فيها الماء سخون مع الملحه، ونخليو لي بات ديالنا يتسلقوا. وفي مقله غادي ندوبوا الزبده مع جوج ديال المعالق كبار ديال العصير الحامض مع هذاك لو زيست اللي حكينا من قبل، الملحه والبزار بطبيعه الحال، شويه ديال السودانيه الحاره اللي ما كيعجبوش ما يديرهاش، ونديرو الثومه الا بغينا نطلعوا النيفو ديال هذا لو كو هذا غادي تجي واعره بزاف، مع مغرفه ديال الماء اللي سلقنا فيه لي بات. وكيبقى لينا نزيدو السباغيتي ديالنا فوق هذيك لاصوص مع البارميزان، نخلطوا كلشي مزيان مزيان باش يذوب حتى هذاك الفرomاج، ونبريزونطي البلا ديالي اللي خصو يتكال سخون بطبيعه الحال مع شويه ديال البارميزان في الاخر، وبالصحه وراحه.